إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، لقد أخبر الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم أمته بأخبار وعلامات في آخر الزمان، وهي أخبار حق وصدق، فيها دلائل النبوة وأمارات الرسالة وغاية النصح للأمة، وهو أنصح الخلق للخلق، وهو الرحمة المهداة والنعمة المسداة صلوات ربي وسلامه عليه. ومن هذه العلامات الكبرى خروج المسيح الدجال. وما أدراك ما الدجال؟ إنه منبع الكفر والضلال، قد أنذرت به الأنبياء أقوامها وحذرت منه أممها لشدة خطورته وعظيم شره وقوة فتنته. قال صلى الله عليه وسلم: إنها لم تكن فتنة على وجه الأرض منذ ذرأ الله ذرية آدم أعظم من فتنة المسيح الدجال، ولم يبعث الله نبيا إلا وقد أنذر قومه الدجال. وأنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم، وهو خارج فيكم لا محالة، فإن يخرج الدجال وأنا بين أظهركم فأنا حجيج لكل مسلم، وإن يخرج الدجال من بعدي فكل امرئ حجيج نفسه، والله خليفتي على كل مسلم. أيها المؤمنون عباد الله، إن الدجال فتنة عظيمة من أعظم الفتن، بل هي أعظم فتنة على وجه الأرض، بشهادة الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى. ولا تخرج هذه الفتنة حتى يذهل الناس عنها، وحتى تترك الأئمة ذكرها على المنابر. ولقد وصفه النبي صلى الله عليه وسلم وصفا دقيقا محكما، وبين لنا فتنته بيانا شافيا حتى لا يقع فيها أحد من المسلمين. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس خطيبا، فحمد الله وأثنى عليه بما هو أهله، فذكر الدجال، فقال صلى الله عليه وسلم: إني لأنذركموه، وما من نبي إلا وقد أنذر قومه الدجال، ولقد أنذر نوح قومه، ولكني سأقول لكم فيه قولا لم يقله نبي لقومه، ألا فاعلموا أنه أعور وأن الله ليس بأعور. وقال صلى الله عليه وسلم: الدجال ممسوح العين، مكتوب بين عينيه كافر، يقرأه كل مسلم. وفي رواية عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: الدجال مكتوب بين عينيه كافر، يقرأه كل مؤمن، كاتب أو غير كاتب. ومن أوصافه يا عباد الله أن معه نهران يجريان، أحدهما ماء أبيض والآخر نار تأجج. قال صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم:
لأنا أعلم بما مع الدجال من الدجال، معه نهران يجريان، أحدهما رأي العين ماء أبيض، والآخر رأي العين نار تأجج، فإما أدركن أحد فليأتي النهر الذي يراه نارا وليغمض وليطأطئ رأسه فليشرب منه فإنه ماء بارد. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الدجال يأتي على القوم فيدعوهم، فإذا استجابوا له حسنت أحوالهم وكثرت أموالهم، وإن لم يستجيبوا له أمحلت أموالهم وافتقروا. أيها المؤمنون عباد الله، جاء في صحيح مسلم من حديث فاطمة بنت قيس رضي الله عنها قالت: سمعت منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم ينادي: الصلاة جامعة، الصلاة جامعة، الصلاة جامعة. قالت: فخرجت إلى المسجد فصليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكنت في النساء اللاتي خلف ظهور القوم، فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته جلس على المنبر وهو يضحك، فقال عليه الصلاة والسلام: أيها الناس، ليلزم كل إنسان مصلاه، أي لا يتحركن أحد منكم. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أتدرون لم جمعتكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: أما إني والله ما جمعتكم لرغبة ولا لرهبة، ولكني جمعتكم لأن تميما الداري كان رجلا نصرانيا فجاء فبايع وأسلم، وحدثني حديثا وافق الذي كنت أحدثكم عن المسيح الدجال. حدثني أنه ركب في سفينة بحرية مع 30 رجلا من لخم وجذام، قبيلتان عربيتان، فلعب بهم الموج شهرا في البحر، ثم أرفأوا إلى جزيرة في البحر حتى مغرب الشمس، فدخلوا في الجزيرة فلقيهم دابة أهلب كثير الشعر لا يدرون ما قبله من دبره، فقالوا: ويلك، من أنت؟ قالت: أنا الجساسة. قالوا: وما الجساسة؟ قالت: أيها القوم، انطلقوا إلى هذا الرجل في الدير فإنه إلى خبركم بالأشواق. فلما سمت لنا رجلا فرقنا منها، خفنا منها أن تكون شيطانة، خفنا منها أن تكون شيطانة. قال: فانطلقنا سراعا حتى دخلنا الدير، فإذا أعظم إنسان رأيناه قط خلقا وأشده وثاقا، مجموعة يداه إلى عنقه ما بين ركبتيه إلى كعبيه بالحديد. فقلنا له: ويلك، من أنت؟ قال: قد قدرتم على خبري، فأخبروني من أنتم؟ قالوا: نحن أناس من العرب، ركبنا في سفينة بحرية فلعب بنا الموج شهرا، ثم أرفأنا إلى جزيرتك هذه، فلقينا دابة تقول: اعمدوا إلى هذا الرجل فإنه إلى خبركم بالأشواق. قال: أخبروني عن بيسان. قلنا: عن أي شأنها تستخبر؟ قال: عن نخلها، هل يثمر؟ قلنا له: نعم. قال: أما إنه يوشك أن لا يثمر. قال: أخبروني عن بحيرة طبرية. قلنا: عن أي شأنها تستخبر؟ قال: هل فيها ماء؟ قلنا: هي كثيرة الماء. قال: أما إن ماءها يوشك أن يذهب. قال: أخبروني عن نبي الأميين، ما فعل؟ قالوا: قد خرج من مكة ونزل يثرب. قال: أقاتله العرب؟ قلنا: نعم. قال: كيف صنع بهم؟ فأخبرناه أنه قد ظهر على من يليه من العرب وأطاعوه. قال: قد كان ذلك؟ قلنا: نعم. قال: أما إن ذاك خير لهم أن يطيعوه، أما إن ذاك خير لهم أن يطيعوه، وإني مخبركم عني، أنا المسيح الدجال، وإني يوشك أن يؤذن لي في الخروج فسأخرج فسأسير في الأرض، فلا أدع قرية إلا هبطتها في 40 ليلة غير مكة وطيبة، فهما محرمتان علي كلتاهما. كلما أردت أن أدخل واحدة منهما استقبلني ملك بيده السيف صلتا يصدني عنها، وإن على كل نقب منها ملائكة يحرسونها. قالت: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا إنه في بحر الشام
أو في بحر اليمن، لا، بل من قبل المشرق ما هو، وأومأ بيده إلى ناحية المشرق. أيها المؤمنون، إن الدجال فتنة بين يدي الساعة، وهو أعظم الفتن وأخطرها على العباد. يأتي إلى القوم فيدعوهم فيؤمنون به ويستجيبون له، فيأمر السماء لهم أن تمطر، ويأمر الأرض لهم فتنبت، ويأمر بالخريبة فيقول لها أخرجي كنوزك، فتتبعه كنوزها كيعاسيب النحل. ويدعو رجلا فيضربه بالسيف فيقطعه جزلتين، فيمشي بين قطعتيه أمام الناس، ثم يقول للرجل قم، فيقوم فيستوي حيا بين يديه، ثم يقول له أتؤمن بي؟ فيقول ما ازددت فيك إلا بصيرة. ثم يقول أيها الناس، هذا المسيح الدجال، وإنه لا يفعل بعدي بأحد من الناس. فيأخذه الدجال ليذبحه فلا يستطيع إليه سبيلا، فيأخذه الدجال بيديه ورجليه فيقذف به، فيحسب الناس أنما قذفه في النار وإنما ألقي به في الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: هذا أعظم الناس شهادة عند رب العالمين. نسأل الله تعالى أن يعصمنا وإياكم من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ به سبحانه أن يضلنا في ديننا، وأن يحمينا من الفتن صغيرها وكبيرها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إن الدجال فتنة عظيمة ومحنة جسيمة، يموه على الناس ويغطي الحق بالباطل ويصد الناس عن دينهم، ويتبعه خلق كثير من اليهود والعجم والترك، وأخلاط من الناس غالبهم من الأعراب والنساء. قال صلى الله عليه وسلم: يخرج الدجال من يهودية أصبهان ومعه 70,000 من اليهود. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الأعور الدجال مسيح الضلالة يخرج من قبل المشرق في زمان اختلاف من الناس وفرقة، فيبلغ ما شاء الله من الأرض في 40 يوما، ويتبعه كثير من المسلمين، لأنه يفتنهم بالخوارق التي تظهر على يديه، وخاصة عوام المسلمين وجهلتهم من الأعراب والنساء والصغار. قال صلى الله عليه وسلم: وإن من فتنته أن يقول للأعرابي: أرأيت إن بعثت لك أباك وأمك أتشهد أني ربك؟ فيقول: نعم. فيتمثل له شيطانان في صورة أبيه وأمه، فيقولان له: يا بني يا بني اتبعه فإنه ربك، يا بني اتبعه فإنه ربك. ويقول عليه الصلاة والسلام: ينزل الدجال في هذه السبخة بواد في المدينة، فيكون أكثر من يخرج إليه النساء، حتى إن الرجل يرجع إلى حميمه وإلى أمه وإلى بنته وإلى أخته وإلى عمته، فيوثقها رباطا مخافة أن تخرج إليه. أيها المؤمنون، يقول رسولكم صلى الله عليه وسلم: إذا فرغ أحدكم من التشهد الآخر فليتعوذ بالله من فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال. وقال عليه الصلاة والسلام: من سمع بالدجال فلينأ عنه ليبتعد ولا يقترب،
فوالله إن الرجل ليأتيه وهو يحسب أنه مؤمن فيتبعه مما يبعث عليه من الشبهات. فيجب على المسلم أن يعتني بتقوية إسلامه من اليوم، وأن يعتني بتثبيت إيمانه حتى يعصمه الله جل وعلا من شره وفتنته. وقال عليه الصلاة والسلام: فمن أدركه منكم فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف. والمقصود أيها المؤمنون أن يعلم الناس أن الدجال فتنة عظيمة لا يمكن الخلاص منها إلا باللجوء إلى الله والاعتصام بحبله والتعرف عليه في زمن الرخاء، فإن من يتعرف على الله في زمن الرخاء يعرفه الله جل وعلا في زمن الشدة وينجيه من الشدائد ويحفظ عليه دينه. ومن استهان بأمر الله في الرخاء خذله الله جل وعلا بأحلك الظروف وأصعب المواقف، ولا يبالي به في أي أودية الدنيا هلك. أسأل الله جل وعلا العافية والسلامة من الفتن جميعها. اللهم أجرنا من الفتن، اللهم أجرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اعصمنا من الضلال وثبتنا على دينك إلى أن نلقاك. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحينا على لا إله إلا الله وأمتنا على لا إله إلا الله. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام نائمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من فتن الشبهات والشهوات. اللهم احفظ علينا عقيدتنا وإيماننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.